ما دا اشوف هيج تشجيع كلش كبير. يلا وليان نزلي، احنا نحب يومياتك، يلا وليان يلا. ما دا اشوف هذا التشجيع، فراح اتغدى ما انزلهم. راح انزل الجزء الاول، اذا شفت يعني ما تضحكون علي انزل الجزء الثاني. زين، لان بديتوا ترزلوا. ما أنا حتى اذا ما نزلته هسه اون تفتح التليفون تنزله، ما شاء الله حتى ال password مالتي اون وليم الكل يعرفه. بس تدرون شنو؟ بس احكي هاي قبل ما انزله، بس هاي بس هاي بس هاي. تدرون اني يعني بالستوريات شوية يعني نوعا ما اخليه، ما اعرف شو اقول. يلا هسه مو مشكلة حنزله، بس استحي. قلت خلي الكاميرا هنا لان اليوم كلش طويل وباحداث هوايه، ان شاء الله يكمل بواحد reel او ممكن نسوي اجزاء، لان اليوم راح يكون حافل. اختار شيء حتى يسوي لي واهس اخلص الهدوم الشتوية. ايش راح يخلصهم؟ بني منو راح يكملهم بعد ما انا فقدت الشغف؟ ضاي بعد ما طلعت كل الهدوم الشتوية فقدت الشغف. وين وتد؟ شلك؟ لو شامي تروح تبكي عليه. منو؟ اني ميس. شو عندك مو متفقين من 12؟ بعد وقت والله. جاية بوقت الغداء، يعني مسستمتها. صبري هاتي ببيتنا على اساس انا لازم اصب لك وقف. اكلي ورانا شغل كومة. يعني جابتني على مصلحة. والله اي. تفضلي يا ميس، هناك مفاجأة كبيرة. لا هاي صدمة مو مفاجأة. هذول بهذا الطويل. كلمات هاي صدق تحكين وليان؟ قومي ما راح نلحق بعد، مو نروح للصالون. لا ذني عوفيهن، مو راح نروح للصالون. طينا عاد والله تأخرنا. ليش تخلي نروح بسيارتي؟ اي بعد احسن، بس الله يستر. هاي ليش هيك الحزام؟ انا اخليك حتى لا يطنطن. حظلين تنقلقين من البداية مثل عجوز. غير على هذا ال side لان راح نطلع قبل. اقف صديقتي ما تعرف. اسف عينك، هاي صدق تحكين؟ رجعي بق. هلا هلا هلا. ايوه شو سوالف شو الراد لعدل؟ والله ما اثق بيك. والله نتراهن؟